هو كان قصده على مين؟ قصده بالبالونة الحمرا دي الأهلي ولا زيزو؟ ولا يكون شكابة احتفال إمام السيزون اللي فات، ومن كتر يا حرام ما هو مش عارف يجيب ولا جول ويرد حركة إمام في الاحتفال في الجول، والبالونة عفنت في شرابهم فشايلينها وكابتنها من جواهم من السيزون اللي فات لحد ما يجيبوا صفقة ويفكوا عن كيسهم وعملوها. طب ده يا حبيبي معناها ان انت محروق من زيزو ولا محروق من حركة امام؟ ما احنا تعبنا، اصل احنا خدنا منكم لعيبه كتير، فانا الصراحة مش عارفة احدد الجرح عندكم فين. حبايب قلب خوخ ما عنديش ادنى مشكلة خالص ابسلوتلي ان هم يعملوا الحركة. طبعا احمد شريف لاعب الزمالك الجديد، ولكن يا حبيبي هي لما بتيجي بتتعمل كده، ويكفي ان الموضوع معلم فيكم قوي كده لما احمد شريف، اعتقد هو مش اهلاوي يعني، بس لما يبقوا اتنين من عندكم، امام الزملكاوي من صغره يجيب بالونه بيضه ويفرقعها، فاللي مني عمل كده فيا قدام يعني خصمي، وزيزو اللي طفش مني. انا مش عارفه انت بتلقح على مين بالظبط صراحه، فمش عارفه حد جرحك فيه، ولكن الاتنين ربنا يعين. ولكن مين عارف، ممكن في يوم من الايام ناخد احمد شريف. اهتم بيه بقى، اهتم بيه عشان احنا عاوزين ناخده يبقى سوبر. النهارده هقول لكم اخر اخبار النادي الاهلي. حمدي فتحي اللي راح بيراميدز، ووسام اللي خلع من اشعه الرنين، واحمد عبد القادر اللي مش عارفه عامل كوبري ليه، ومروان عطيه عاوز يزود قيمه العقد بتاعه. ادي وسام ابو علي طبعا زي ما كلنا عارفين ان امبارح ختمناه ان هو رفض يعمل القياسات البدنيه زي بقيه اللعيبه بحجه ان هو مصاب. فالنادي الاهلي النهارده حدد لوسام ابو علي موعد الساعه 2 ظهرا عشان خاطر يروح يعمل اشعه الرنين، عشان خاطر يشوف حجم اصابته ويشوف هل هيسافر مع النادي الاهلي المعسكر بتاع تونس ولا لا. فبالفعل وسام ابو علي تغيب عن اشعه الرنين، والنهارده عقد جلسه للمره المليون هو ووكيل. والجلسه كانت كالاتي: نادي الريان القطري انسحب من صفقه وسام، وقال ان هو حتى لو وصل الصفقه ل 7 مليون هو معهوش الرقم ده، وبالتالي خلاص الريان ما بقاش موجود. دلوقتي العرض المتاح لوسام هو العرض الامريكي. فالنادي الاهلي كان كلامه مع وسام ابو علي دايركت صريح كده، قال له عايز تروح العرض الامريكي ما عندناش ادنى مشكله، ولكن هتدفع من جيبك بقيه الفلوس بالنادي الاهلي الرقم اللي طالبه. حبيبي انت ما انت تتنازل، مش انت خلاص لا تطيق القعده معانا، مع الف سلامه، بس ادفع بقى. خلاص النادي الاهلي محدد لك رقم معين وده حقنا، يا تدفع وتكمل بقيه الرقم وتتنازل شويه خلاص ما دام انت عاوز تسافر وتحترف بره، يا اما تقعد خلاص بقى تسكت عشان احنا تعبنا نفسيا. فلسه الامور مش عارفين هترسى على ايه، ولكن الناس اللي طالعه بتشكك في الكلام بتقول وسام ما عملش كده. امبارح كان في حمله من جماهير النادي الاهلي، سيبكم من مرات وسام ابو علي وبنت خاله وسام ابو علي والاكونتات دي، انا ما بحبش جمهور الاهلي الكيوت، بكرهه. طبعا احنا بنستلم كده وبنسلم كده، احنا مستلمين وسام ابو علي 36,000 ووصلناه لمليون و300. فبالفعل امبارح كان في حمله من جمهور النادي الاهلي ان احنا نعمل انفولو لوسام ابو علي. وسام ابو علي من كتر ما شاف الانفولو نازل بيرخ عليه، قفل الاكونت بتاعه على الانستجرام. قلت لك والله يا ابني اللي بيلعب مع جمهور الاهلي يستحمل. في التقرير احنا بنقول شعارات، فما اعرفش المايند فين، مفيش مايند، ده رز بلبن. فاستحمل بقى يا وسام، والله دي مش مشكلتنا، مشكلتك انت. هتقعد او هتمشي كده كده، احنا في صوره بنا حاجز خلاص، احنا اتقفلنا. اوكي. احمد عبد القادر، النادي الحزم السعودي تراجع عن صفقه احمد عبد القادر. واحمد عبد القادر امبارح طلع كابتن احمد شوبير وقالها صراحه ان احمد عبد القادر مخلص كل حاجه مع مجلس اداره نادي الزمالك، ومخلص كل حاجه مع الزمالك. كل اللي بيحصل ده عشان خاطر كوره. انا لو من مجلس اداره النادي الاهلي من كابتن محمود الخطيب، والله العظيم عارفه سمد الو كابتن حسين لبيب معايا، ازيك وازاي الاولاد عاملين ايه، ازاي الصحه، يا رب تكون بخير. سمعت اللي انت كنت عاوز تاخد احمد عبد القادر، والله ما هو راجع حبيبي، ده انا جابهولك لحد بوابه النادي، ولا تزعل نفسك. تاخده وتاخد عليه ايه؟ مش هقدر اقول لك تاخد بقى زيزو بقى ولا امام عشان انت عارف. DVD هديه، قرض الDVD، طيب هديهولك وعليه ديسبنسر هديه. حبيبي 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 ما تقولش كده، احنا اخوات. سلم لي على الاولاد، مع السلامه. سلام سلام. والله بمنتهى وتبقى حركه شيك من مجلس اداره النادي الاهلي، لكن هلت كتير الواحد خلاص. حبيبي عاوز تروح روح، لكن تقعد تنزل بقى في ايات قرانيه ان الكابتن احمد شوبير كلامه غلط. مصر كلها عارفه يا احمد عبد القادر انت متفق مع الزمالك، والله العظيم احنا ما زعلانين. اختيارك جود لك جود لك لاي لاعب، والله يا جماعه احنا ما بنتضايقش ولا بنزعل، هم اللي بيرجعوا في الاخر يعيطوا. نو بروبلم. حمدي فتحي رسميا مضى مع نادي بيراميدز، فسوف ياخد في السنه 120 مليون. جود لك لحمدي فتحي. ملحوظه جمهور النادي الاهلي، حمدي فتحي بيلعب في نادي الوكر مش لعيبا في النادي الاهلي. عارفه احساسكم واصل لي، واحساسي واصل لكم ان ده لعيب اهلاوي، واحنا كنا بنقول ازاي مخلص ازاي بقى يروح النادي المنافس وبيراميدز. حبايبي كل واحد بيختار الطريق، ولازم تكونوا عارفين ان مش كل اللعيبه ابو تريكه، مش كل اللعيبه علي معلول، مش كل اللعيبه عمرو السوليه، مش كل اللعيبه عندها اخلاص. فجود لك اي لاعب شوف مصلحته بجد، ربنا يوفقهم جميعا. مروان عطيه عاوز يزود قيمه التعاقد بتاعه، لسه هنشوف الايام اللي جايه هترسى
هرسى على ايه. حبايب قلب خوخه، دي كانت اخر اخبار النادي الاهلي النهارده، لكن عاوزه اقول حاجه، احنا حبينا وسام ابو علي عشان خاطر وسام ابو علي بيلعب داخل النادي الاهلي، ولكن اي حد اوعى يتصور له فكره ولا خياله ان احنا ممكن نحبه اكتر من النادي الاهلي. النادي الاهلي فوق الجميع، النادي الاهلي هو الذي من صنع، هو الذي يصنع النجوم. لو احنا حبيناك عشان احنا اللي عملناه، النادي الاهلي لا في زيه ولا بيتلوي دراعه. صالح قالها والكل يطيع، النادي الاهلي فوق الجميع.